بسم الله الرحمن الرحيم. لدينا هذا التلفاز كوندور. هذا هو موديل تلفاز منطفئ تماما وتعرض لجهد عالي على صاحب تفسير صاحب التلفاز. كما تلاحظون هنا العناصر كلها متفحمة. هذا الاي سي المذبذب والديودات وكذلك المكثف الكبير فهو منتفخ. سوف أعوض هذه الدارة بهذه الموديل المعروف، فهو موديل صيني. هذوما العناصر المنزوعة من الكارت، الديودات والموسفيت والفيوز والمقاومة. نزعت من هنا المقاومة من هذه الكارت. هذه العناصر الجديدة سوف أعوضها في هذا المكان مع إضافة هذا الموديل. هذه هي العناصر المركبة. سوف ألحم هذا السلك الأسود مع سالب مكثف الكبير، وهذا السلك الأحمر مع الدرين للموسفيت، لكن السلك الأخضر فلا نركبه. وفيها هذه المقاومة المتغيرة للتعديل على الجهد الخرج. هذا هو الموديل مركب. الآن سوف أجرب خرج الفولتيات. هذا هو المجس السالب، كما تلاحظون 12 فولت، والجهد الخاص بالليدات 29 فولت، وهذا الخاص بالليدات تغذية الليدات. اثنا عشر فولت ثابتة. هذه الكارت بعد تركيبها في الجهاز. لنجرب الآن. هذا هو الليد الأحمر يشتغل، ثم يشتغل الليد أزرق. اشتغل التلفاز لكن دون داتا. كنت نسيت تركيب كابل LVDS. بعد تركيب كابل LVDS سوف أجرب. كما تلاحظون التلفاز يشتغل بشكل جيد. قبل تثبيت الموديل سوف أقيس الفولتيات الخرج، لأن الآن بها حمل. سوف أقيس فولتية 12 فولت. كما تلاحظون فهي ناقصة 11. رجعت إلى 11 فولت لأن التلفاز مشتغل. سوف أعدل من تلك المقاومة المتغيرة، كذلك الفولت الخاص بالليدات فهو 22 فولت. الآن سوف أعدل في ذلك الموديل. بمفك براغي صغير أعدل في المقاومة المتغيرة.
وأقرأ في الملتيمتر. لحين أن يثبت الجهد على 12 فولت. الآن فهو في 10 فولت، 11. الآن فهو في 12 فولت. والجهاز مشتغل. كذلك في الجهد الخاص الذي يذهب إلى الليدات هو 24 فولت، وفولت الليدات فهو 55 فولت. فولت ال LVDS فهو جيد. وكما تلاحظون التلفاز يشتغل بشكل جيد. هذا هو الموديل بعد تثبيته في ظهر التلفاز للتبريد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.